ديل أسرى معركة الشجرة، الليلة السبت يوم 5/8/2023. ديل اللي كانوا عاملين لنا فيها امبارح هم ناس العمل الخاص، وعاملين لنا فيها هم ما عارف ايه، وعاملين لنا فيها امور وبكوركو، وبيجوا بيمثلوا هنا بالشوارع البيجاي بتاع الجبر البيجاي دي. اها لقيتونا كيف؟ اها رايكم شنو يا شباب؟ رايكم شنو؟ اها كيف وكيف كده؟ الله يجغم بس كده، جغم كده بس. بالنسبة للناس المستنفرين الجايبين من شندي، نحن ما عندنا معاكم مشكلة بالمناسبة، لكن نحن المشكلة بتاعتنا مع الكيزان. لكن انتوا برضو لو جيتوا وربنا جابكم برضو بنفجخكم نفس الفجر، خليكم عارفين. هاي شوفوا زي اخوانكم اللي قدامكم اللي لابسين فنايل حمر ولابسين بتاع ديل، الله ينفجخكم فجأة. نحن مشكلتنا فقط مع الكيزان، مشكلتنا فقط مع الكيزان. لكن نحن قلنا لكم ما عندنا معاكم مشكلة، ولا عندنا مشكلة مع اتجاه، ولا عندنا مشكلة مع جهة معينة في السودان. نحن مشكلتنا فقط مع الكيزان. كل السودانيين مهمشين، كل السودانيين مفروض يحاربوا معانا الليلة عشان نحن نقدر نطلع بلدنا دي لمصاف الأمم.